السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كي درتو مع البرد؟ كي درتو مع الاحوال؟ وليداتكم لاباس؟ الامهات، الخواتات، الخوت، كلشي مزيان؟ كنسلم عليكم كلكم خوتي وخواتاتي من طنجه حتى الكويره، داخل المغرب وخارج المغرب. اليوم ان شاء الله جيت نتقاسم معكم واحد العشاء ديالي. عندي هنا الحمصه، هي زلافه ديال الحمصه، وغادي نبدا هذاك الصدر ديال الدجاج ديال القطع. ها بسم الله، نتمنى الفيديو يعجبكم من الاول حتى الاخر. شحال هادي ما شفنا المشاهدين. اليوم غنشارك مع المتتبعين ديال واحد الاكلة ديال الشتاء، خفيفة وظريفه وزوينه لهاد النزله ديال الارواح، زوينة بزاف. نتمنى الفيديو يعجبكم. ايوا كي درتو يا المشاهدين العزاز غاديين عندي هنا الكوكوط، ها هي ما نبقاش الفيديو كاع. عندي الكوكوط، ها الصدر ديال الدجاج، واحد المرة عندي هنا بصله، ها هي نتمنى هاد الاكلة تعجبكم وبارطاجيو معايا. وكنسلم على المتتبعين ديالي القدام واللي كيدخلوا عندي القناة جداد، كنشكرهم بزاف بزاف. نتمنى القناة ديالتي تعجبكم وتعاونوني شوية في ال partage في الكومونتيرات. انت دابا ندير دابا واحد السلسلة، ما غنبقاش الفيديو قدامكم حتى نصورها باش تعرفوها من الاول حتى الاخر، راه ساهله وزوينه. هادشي اللي كاين المشاهدين، هادي اكله شوية، هذا هو كيقولوا لها حتى الشطره. انا غنديرها بالحمصه، ها هي البصله ديالتي، ها هي الشطه حتى هي. وندير نغلي هذا المغسول، عندي الكراس ها هو والقزبر معدنوس، ربيطه مخلطه قزبر معدنوس وكراس، ها هي. هادشي هو ديال البرود، نسخنو به الصدر ديالنا وزوين فيه الكراس والمعدنوس. نتمنى الفيديو يعجبكم. ها هذه واحد الفيديو الله يجيكم هاد النزله نازله علينا، مابغاتش كتفرقنا ديال الطريق، ما بقى فيها والو. نديرو الدواء ديال العرب باش كانوا والدينا كيداو زمان، كانوا كيديروا غير شي حاجة بسيطة وكانوا تبارك الله صحاح. ها هو التوقيع ديالنا هذا، لينا راه غير كتعيط عويشه عويشه، لينا راه حدا فورنو، راه الله بسيطة مشاريع هذه. ها واخا غير سد على الكوكوط ونجي. انا غندير الربيع ديالي هنا، ها هو الصبر والمعدنوس والكراس، ها غادي نبدا. ايوا نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ما تدخلوش علينا، تابعونا من الاول حتى الاخر. دابا الكوكوط ديالي عندي دابا المشاهدين هنا العدس والفول، قياس كاس كاس. عندي هنا واحد 3 المعلقات ديال الحلبة، ها هما منقيين ومغسولين، راه كلشي مغسول. عندي هنا معلقه ديال شوية الكاميرا ترست لي هاد السيبوره. عندي هنا معلقه ديال مطيشه والملحه، ومعلقة ديال حب الرشاد، ونص معلقه ديال راس الحانوت، نص معلقه ديال البزار صغيرة، ومعلقة ديال سكينجبير صغيرة، وواحد 6 ديال الضروس ديال الثومه، وواحد المعلقة صغيرة ديال الخرقوم، والملحه على حسب الذوق. ها هي المشاهدين. نتمنى الفيديو. ها مطيشه نبداو بها، وعندنا التوابل كلهم غنرميهم نيت. عندي ديال الزيت البلدية خلاص، عندي قياس بسم الله، واحد 2 معالق، واحد معلقه من زيت الرومية باركه. دابا غنجيب الماء الطايب، بسم الله. انا درتها القياس نيت باش ما غاديش نزيدها كاع الماء الطايب. ريحتهم كتعتق هاد التوابل. غنسدو الكوكوط ديالنا حتى يطيب هادشي كامل. عاد غادي نديرو له المحمصه. ها هي زلافه المحمصه عندي. دابا من بعد نوليو نتلاقاو. دابا المشاهدين ها الكوكوط ديالتي ها هي ديك. ها هما داكشي ديال الحلبة والعدس دوك التوابل كاملين اللي درت هنا، وداك اللحيمه ديال الدجاج داك السدير. دابا عندي هنا واحد الزلافه ديال المحمصه مفتوله، هاد المحمصه مفتوله. دابا غادي ندير هنا بسم الله، ها هي غادي نحرك عليها. وغادي نسد عليها الطيب. ونعاودو نتلاقاو المشاهدين ديالي. ها العشاء ديالنا اللي لقى بنادم باش هما لقى بنادم يدوز. المهم هذا راه عشاء ودواء وفيه كلشي منو دواء منو عشاء. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين. بلاتي نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. انا سديت على الكوكوط ديالتنا، ضرب واحد جوج صفيرات على ديك المحمصه وتشرب شوية ديك المرقه، وغادي نحطوه ان شاء الله نشاركها معكم كي جات في الطياب ديالها وكي جات في الذوق ديالها كي جات ان شاء الله يا ربي. ها الكوكوط ديالنا المشاهدين غندوز لهنا. هانتوما دابا ها المحمصه ديالنا طابت. نشوفوا اللون ديالها كي دار. هانتوما ها هي دي طابو دوك اللحيمات، شربات المرقه ديالها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين في هذا الفيديو. المهم لينا راها دايرة اللي بغات، لينا راها دايرة اللي بغات الخصوم. شوفي واخا ليك لينا غير عقلي على المشاكل. واخا لينا، واخا لينا الخنزه، واخا لينا الهبيله، لينا الحمقى. غير تشارك شوية تعجبني انا تكون ناشفة حمصه. ايوا كنتقاسموا معكم، ما كل واحد الله عنده خير في دارو، راه عنده رزقو في دارو، راه عنده اللي ما عندوش هو يعطيه ويغنيه. وهاد الليلة الجمعة ان شاء الله جمعه مباركة علينا وعليكم. اليوم الخميس فاش درت هاد الشوربة هادي نعطيك واخا مالو، واخا هي الاولى هادي ديني، ها هي نعطي لبنتي، ها هي يلا سيري سيري حدا الفرن، والله سير انت كتحكي، سير انيني انيني كتعطيني خنزه. ايوا ما تقولوا لنا شربات الحريره ديالتنا، نطفيو البوطه ديالتنا ها هي نحطوها. ايوا دابا المشاهدين ها هي التوصيل ديالي، كنعطيكم بالصحة والراحة وبطول العمر ان شاء الله. واليوم راه الليلة ديال الجمعة هذه، وسمعوا لينا اش كدير في الباب. اليوم راه ليلة الجمعة، جمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي، بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو طول العمر. واللي مريض الله يشافيه، والاموات ديالنا الله يرحمهم في هذه الليلة الجمعة، والله يرزقنا من عند سيدي ربي، والله يجعل سيدي ربي يعطينا ويغنينا من عند الله. غير كنتقاسموا يا الخوت ديالنا هاد الفيديوهات، هما راه كل واحد راه عنده خير وطابو، واللي ما عندوش الله يعطيه ويغنيه، واللي عنده الله يبارك له فيه. وهذا الشيء اللي كاين المشاهدين، وراها لينا بغات تثقب الباب، سمحوا لي المشاهدين ندخلها. يلا بالسلامة عليكم المشاهدين. وراه العشاء ديالنا خفيف وظريف، اللي بغا يديرو راه ساهل ومهل وراه زوين بزاف. وبالسلامه عليكم، تصبحوا على خير، سلامه.